فعندها شويه طبق فول، الفول بيتدمس جاهز او جايباه من اي محل بتاع فول. انا بهرسه دلوقتي كويس كده، هنشوف مقادير شويه الفول بالطحينه على الشاشه. الفول بالطحينه على الشاشه، معانا فول، معانا طحينه، معانا زيت زيتون، فص توم محترم زي الفل، بصلايه. وتعالوا مع بعض نقفله ازاي مع بعض واحنا شغالين جنب الباميه على ما تستوي. هو انا لو جبت كوارح حطيتها على النار اقعد جنبها لغايه لما تستوي ولا انا عامله عزومه على كوارع النهارده؟ لا، اهي الباميه شغاله مع نفسها. حلو، ناخد اتصال مين من الحبايب؟ تمام، ناخد الفول نحطه قدامنا كده عشان عايز اعمل طشه حلوه ليه وانا شغاله اهو. اخبار النار هنا اهو، الطشه اللي عايز اعملها للفول ده فص توم حلو وزيت زيتون في طاسه صغيره كده عندي زي الفل. النار تولع كده، مش عايز اقول لها. مهم جدا وانت شغاله في المطبخ تنسقي وقتك، ايه اللي حاجه اللي بتاخد وقت كبير بتحطيها. الفول معانا جاهز اهوت، باخد فص توم حلو كده مع زيت الزيتون اللي انا حطيته. انا بعمل شويه فول دلوقتي بمزاج اهو، شايف شويه التومه دي مش عايز احمرها جامد. شوف هعمل ايه دلوقتي، هنزل على اهي الشكل ده كده، تاخد لون شويه، بنزل عليها بشويه كمون، بنزل بشويه فلفله حلوه، عايزاها سبايسي هتجيب ارض فلفل حار وتقطعيه، نقلب دول كده، شويه الملح التمام، كل ده بره الفول اهو زي الفل، عصره ليمون. وانا شغال كده طبق الفول كمان خلص، وخلصت العزومه بتاعتي. شفتي الطشه اللي انا عملتها دي كده؟ زي الفل قدامي. تاني كمون، توم، زيت زيتون، فلفله حلوه، عصره ليمون، اقلبهم كده. طبق الفول جاهز، نغرف الطبق الفول ده كده عشان ما خلصنا منه وخلصنا حاجه واحنا شغالين مع بعض. طبق حلو زي ده كده، اللهم صل على النبي، نحطه هنا اهو. والفول بتاعنا الحلو ده كده اهو، شويه فول هرسناهم زي الفل. ممكن تعملي كميه قد دي 10 مرات حسب عدد افراد العزومه. حلو، هعمل ايه يا عم الشيخ؟ اخد الخلطه اللي انا عاملها دي كده زي ما هي، جيبها لي الله يوفقك، جيب لي الطشه بتاعت الفول دي كده، تومه بزيت زيتون حطيت عليهم شويه فلفله حلوه وشويه كمون وعصره ليمون، شايفين الجو ده كده؟ هاخد دول كده انزل بهم على الفول. الله، ده طبق جديد، ده اول مره اشوف الفول بالشكل ده كده. هتقول لي ايه الاحمر ده؟ دي الفلفله الحلوه. معانا طحينه، معانا طحينه بننزل بقى كده ابو عبد الله اهي اهي، شفت الجو ده كده؟ هو ده رمضان كريم. واسيب الطبق ده لغايه الاذان لما ياذن، ولو انت شاطر تقدر تقاوم بشويه عيش بلدي حلوين زي اللي معايا دول كده، بالف هنا وشفا.